L'équipe type. لعبت في الترجي، في l'Étoile، المرسى حمام الأنف، في المنتخب. باش تحط انت قلب هجوم وتعمل تشكيله من احسن اللاعبين اللي لعبت معاه. تشكيله باهي، نبدا لك بالجول. معناتها الجول باش نحط ايمن مثلوثي. على اليمين. على اليمين طارق ثابت. على اليسار. على اليسار اللي نتفاهم معاه انا معناتها اللي هو وسام البكري. وسام البكري في l'axe. في l'axe باش يقعد معناتها انا نقول نوانيري. وبناء ايه. نوانيري وبدرة. وبدرة قدام. قدامهم جوهر بناري. اي، شكون ياخذ في الوسط؟ فرانك اوليفييه. اوليفييه اي. اللي انا زاد نحب نلعب معاه هي الحموني، خاطر نلعب معاه نلعب. ما لعبتش معاه. ما لعبتش معاه، نلعب معاه في l'association. مازال ملاعبي. تمنيت نحطه معايا في l'équipe. باهي، استثناء قبل ما لعبتش معاه. اي باهي، شكون اخر باش نقول؟ شكون اخر؟ قدام تو انت pointe، شكون على اليمين وعلى اليسار؟ انا pointe على اليمين وعلى اليسار. على اليسار نحطو عصام جمعة. باهي، على اليمين. على اليمين شكون على اليمين؟ حطو سانتوس. ما يلعبش على اليمين. يلعب على اليمين. سيلفا دو سانتوس. يلعب polyvalent سانتوس يلعب. pointe سانتوس. pointe، لا pointe ويلعب على اليمين وعلى اليسار. باهي، كانت هذه l'équipe type. شكرا ليك امين الطيفي. L'équipe type.